2015 عصر la technologie، كل واحد عنده افكار، عنده ايديولوجي. المرض ولا contagieux، système ولا danger، عنده des atouts قادرة تاثر على psychologie. البشر ولا كي cobaye في ال laboratoire، ينجكتيولو l'amnésie، يضربولو la mémoire. كيف توفا كل مرة يزيدو في la quantité، وال résultat يخرج amnésique، ناسي l'identité. ويني l'humanité؟ البشر ولا robotique ولا ماكينة عندها des troubles psychologiques automatique. عملوا له programmation، فسخوا له مخو، صابوا له système d'exploitation. حطولك في مخك بلي القراية ما توصلش، لازمك تخرج من المكتب هوني ما تكملش. قالوا لك لازمك تريسكي باش تعيش في بلاد النفاق، تونس بلاد بطالة ما فيهاش افاق. حطوا لك في مخك بلي انت عبيد، تحل فمك تطلب حقك تترمى في cage حديد. قالوا لك لازمك تخاف للكبارات يدفنوه، اجري على الخبزة طبس راسك ما فماش حقوق. حطوا لك في مخك باش تنجح لازم مخك خامج، جيب الدعارة والفساد في البرامج. ما تحكيش الحقيقة في ال télé، manipuler العباد في الكواليس، خذ البنك ومن عندك برات البلاد. حطوا لك في مخك انت اله مش رئيس، انت فرعون الرب الاعلى في دولة البوليس. السياسة ولا الدين لازم العباد يعبدوك، اللي يهز راسه يتبعك لل cimetière بالصندوق. حطوا لك في مخك باللي انت مش انسان، العينين تشوفك هوني حتى رخص من الحيوان. حطوا لك في مخك باش تعدي حياتك في ال sous-sol، قالوا لك عيش ذيل بلادك ما فيهاش بترول. حطوا لك في مخك باللي الوضع هوني difficile، مش انسان انت روبو لازم تخدم من نهار وليل. تخدم كل machine من فوق حقك ما تاخذوش، تحل فمك تضطر تطبس راسك وعيش بكوش. حطوا لك في مخك للدنيا ماشية وتتقدم، لازم تواكب la mode sinon تقعد تتقدم. les principes الكلهم خرافة، الحرية هي الأصل، لازم تسكر تتكيف تعري باش تواكب العصر. حطوا لك في مخك باللي شي ما عاد يهمك، باش تولي راجل احقر بوك وعيط على امك. تكيف لعبة اشرب فودكا وعيش عايق، قالوا لك البلاد على الحيط هوني ما لازمكش فايق. حطوا لك في مخك لي انت غول مش بوليس، وقف بطاقة تعريف العباد تلبس قميص. عطاوك اوامر تعليمات حطوهم لك في ال liste، قالوا لك لي صلي عامل لحية راهو terroriste. حطوا لك في مخك لازم تتجرد من الانسانية، مارس فنون التعذيب في دهاليز الداخلية. عامل الانسان كالحيوان مش كالبشر، اعفس ذل واضرب وابعث القبر. حطوا لك في مخك اللي من حقك تظلم الناس، وقف لك رهب خذ الرشوة في الكياس. قالوا لك اقمع الشعب والقانون ديما معاك، في المظاهرات تضرب ولاد بلادك بال matraque. حطوا لك في مخك باللي لازم تنتقم، تعيش في مجتمع كافر والاسلام دين الدم. حطوا لك في مخك باللي البوليسية الكل كفار، حتى البوليس اللي يصلي ويصوم طول ماشي للنار. كفر العامة وكفر العلماء، قالوا لك باش تنتصر لازم تستبيح الدماء. حطوا لك في مخك باللي قتل النفس هو الجهاد، باش تنشر الدين والاسلام لازم تحرق البلاد. حطوا لك في مخك انسى تدعو الناس بالكلام، بالقتل والذبح هكا يتنشر الاسلام. حطوا لك في مخك شوه الدين وولي terroriste، قالوا لك تمشي للجنة كيف تقتل les touristes. حطوا لك في مخك ولدك اللي في الثورة مات، ما عندوش قيمة وخدموا بيه في الانتخابات. قالوا لك لي انت عالح ماشي جريحة الثورة، كلاولك حقك خدموا بيك وخذاو فلوسك تحت الطاولة. حطوا لك في مخك اللي انت قيمتك في ال poubelle، طيحوا لك قدرك يعيطوا لك زبال. باش تولي فرد في المجتمع هوني راهو صعيب، طيحوا لك ال moral قالوا لك الخدمة نتاعك عيب. انت اللي تفيق 5 تاع الصباح تخدم على صغارك، حقروكي تمشي تسعى من الفجر تخرج من دارك. طيحوا لك قدرك يعيطوا لك الخديمة، حطوا لك في مخك باللي انت ما عندك حتى قيمة. حطوا لك في مخك باللي الراب راهو سبان، قالوا لك باللي الراب لوك تبع الامريكان. قالوا لك الراب اللي واعي المواضيع نتاعو باطلة، public بلين باش تنجح غني له عالساطلة. حطوا لك في مخك اللي انت تعبد الجمعية، معاها ما تفهم شي عود تنفس عنصرية. كرهوا بغض وتتسب الامهات، بس من الجهويات تسب ولاد بلادك في الغنيات. حطوا لك في مخك اللي انت في المجتمع عالة، لا مستقبل لا خدمة عشان تعدي حياتك كل بطالة. عبار الحرقة هوني ما فماش حلقة، قالوا لك شعر روحك بالكاس امشي انتحر. صنعونا politique عندها des complices، ردونا des chiffres وكلاسونا في la matrice. ما عادش عباد ولينا كلنا الوامر، ولينا des machines كلنا نطبقوا في الاوامر. عملونا puce كيما الفيروس ضربونا ال conscience، اسال روحك سؤال وحاول تلقى la réponse. تفكيرك مبني على الحقيقة ولا على الأوهام؟ تفكيرك ملكك ولا زرعه فيك ال système؟ السياسة كل متاهة كل ما تقدم فيها تضيع، حطولك des indices لازم تتبعهم كل قطيع. هذاك علاش ولات عنا la crise d'identité، بدلونا les repères اللي تحدد la personnalité.